السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السيد الرئيس، السيد الباشا، الزملاء والزميلات المستشارين والمستشارات. السيد الرئيس، حقيقة يعني أنا جزء من المكتب وجزء من الأغلبية، وأحيانا تنهرب من التدخلات، يعني تنحاول أنني ن éviter هاد التدخلات ديالي اللي يمكن بعض الأحيان تتكون فيها شوية الحماسة واللي تقد أننا تخرجنا على المساق ديالنا ديال التحالف، ولكن دائما أنا سوف أتكلم عن الديمقراطية وتنتكلم على داكشي اللي اتفقنا عليه. يعني العقد شريعة المتعاقدين، وحنا كان بينا عقد، عندنا عقد اتفقنا فيه في المكتب، ما غنجيوش اليوم ونبقاو نأجلوا ويجي واحد من لهيه ويقول لك أجل النقطة الفلانية وندخلوا من هنا وندخلوا من هنا. حنا اليوم جينا نهضروا ونتكلموا على جميع الفئات، على الدراوش، على المساكن، على جميع الفئات، جميع الأطياف، كلشي بحال بحال عندنا. أنا مين تنقولوا أمل ظهر مهراز وأنا باقي عاقل السيد الرئيس في المكتب، ونوض تنقول لكم أمل درها ظهر مهراز، ناس فقراء ساكنين في دار مهراز، فئة عيانة، سيروا تسولوا عليها، راه عندنا أجهزة في البلاد أصاحبي، عندنا أجهزة في البلاد اللي تعرف اللي لاباس عليه واللي عنده تضارب المصالح واللي عنده. ما بغيتش نخرج هذا الصوت ديالي نمرض أنا أكثر من هاد المرضى ديالي، ولينا مرضنا في هذا الشيء هذا. مين صار شكون واحد تيهضر على ديالو، أنا ما تعرفش هاد الناس كاع، ما مناسب معاهم، ما عندي معاهم حتى علاقة، أنا ولد المرجع وما ساكنين في دار مهراز، ولكن سيروا سولوا عليهم، شكون اللي باغي يخصيهم اليوم؟ وعلاش غيتخصاو اليوم؟ وقف هادشي هذا كله غيتخصاو هاد الناس، يوقفوا هادشي هذا كله، خليو الاجهزة دير سيدي الاحصائيات ديالها، واللي عنده تضارب المصالح، اللي تيهضر على صاحبو نعرفوه، واللي تيهضر في الانتخابات نعرفوه، واللي باغي شي واحد يصوت عليه نعرفوه. حشومه هادشي هذا، وانا الزراوش هادو سولوا عليهم، ما عندي معاهم حتى شي حاجة، واتفقنا في المكتب بان قلنا OK والله يسخر، وانا جزء من المكتب نجي اليوم نتفاجئ ياع وحشومه هادشي هذا، وانا عارف شكون اللي يهضر، وما بغيتش نورق اللعب، وما باغيش نفرش، وخليوني نوسع السميح، ولكن عندي علاقة مع الناس هادو تيتربى، الا كانوا عندنا حبس عندنا حشومه كاع. سيدي راه عباد الله حشومه كاع، نشوفوا ما نصوتوش كاع، نبقاو نديرو الانتخابات، ما باغيين انتخابات لا والو، شنو انا واش ندافعوا على الدراوش على المساكن، الناس السيدة جات عندي ليس فيها صداقه كاع، واخد الميداليات، اليوم يجي واحد يقصيها، علاش؟ وانا كنت سؤال انا نقصيصها، كي اليوم انا تكلمت عليها ينوض يقول انا نقصيصها، الا تعرف راجل ينوض يقول انا نقصيصها، يبين حشومه كاع معايا على كل شيء. التحالف هرسوه، انا غادي هرسوه، انا بعدا راني جيت اليوم تندافع عليهم، انتم انا كتقول لا يقول لا، انا ما بغيتهمش. حنا تناقشوا اسدي الخطاب، تناقشوا النقطة 84، ما دابا 82. كاين chuchotation، داروا chuchoter. دابا 82. ناس دراوش، ناس ما عندهمش. دابا 82 قال لي السي الفيزازي، السي أزلماط. شكون اللي قال السي الفيزازي في الدورة؟ لا، في لجنة الثقافة. شكون اللي قال له؟ في اللجنة الثقافية. في اللجنة الثقافية. أنا دابا ناس وقلت لكم دراوش ولا دوش النواب وقال لك لا وجبت من وراء. ما فهمناش حنا، ما فهمناش وما فهمناش. واش شي واحد تيزيد اللي تيعرف يزيد الانتخابات؟ لا ما بغيناش. يا هذا مزيان دوس فيه، كلشي كيدافع عليه، وهادو لا. راه كاين اجهزة في البلاد، الا عندي معاهم شي علاقة يديروا الناس ما داوش ما عطاوهمش، راه باين لاباس عليه، والناس اللي تبغى تضرب المصالح احسن بهم، لا تضرب المصالح. هذا اللي عندنا عندنا. وصف. دابا أنا في الوقيتة، دابا حنا نفهموا. السي أزلماط. السي أزلماط، منين خدينا فترة ديال التداول فيما يخص بعض النقاط، لا اسمح لي الله يرضي عليك، سمعت منكم باش نوضحوا الامور، سمعت منك انت الاخ أزلماط والسي أقصبي سعد، مازال هنا ولا خرج؟ لا كان ما كاينش عيطوا له يجي يهضر. وصافي وخليني نهضر، وبارك ما تغوت عليا. نوضحوا للمجتمع المجلس شنو كاين. قال واحد يغوت عليا هنا، تبغد عليا. اخوات مستشارات واخوه مستشارين ربما ما حضروش في اللجنة الثقافية. احنا بينا 91 مستشار ومستشاره، ماشي كلشي غادي يحضر في اللجنة. دابا ملي خدينا واحد الوقيته ديال التداول ديال التوضيح، سمعت من عند السي أزلماط قال لك غادي ناخذ مكالمة، وسمعت من عند السي أقصبي قال لك هذه النقطات هذه لا 37 ولا 82 نأجلوهم. خديت الميكروفون وقلت لكم غنأجلوهم، تبازيت عليكم بجوج، نوض السي أزلماط هضر والسي سعد يهضر وصافي. وسيدي قال اللجنة يعطيه لنا. يلا السي سعد يعطينا سيدي. السيد الرئيس إذا سمحتي الله يخليك. السي سعد. السيد الرئيس، أولا هاد الاتهام المجاني ديال الأخ الخطاب كنعتقد أنه خارج الإطار ديال لا ديال اللباقة ولا ديال المعاملة داخل الجماعة. راه ما باغيناش السيد الرئيس، شوف، لا وإلا حاجة وحدة، أنا نديرو تفو على الخشاش، غدا في المكتب ما يجيش شي واحد يقول لي التزم مع المكتب. أنا ملتزم مع المكتب، والتزمنا مع المكتب بأننا ملي نمشيو للجان خصنا نقولوا للجان ها علاش هاد الجمعيات وعلاش هاد الجمعيات، وخرجنا كلنا متفقين بأن أمل دار مهراس تستحق الدعم، ولكن نجيو مفونا في ال montant، عطيوها 5، عطيوها 4، عطيوها 6، عطيوها داك الشيء اللي تستحق، ولكن واش تستحق ولا ما تستحقش؟ هذا هو السؤال اللي خصنا نطرحوه، وشكون اللي وقف ضدها؟ وعلاش وقف ضدها؟ دابا السي محمد باش ما تعاودش تطيح عاوتاني في نفس المداخلة ديالك، دابا الامور واضحة، دابا الامور واضحة. عندما يكون المكتب يتخذ واحد القرار، حنا مبدئيا اتفقنا قلنا سيدي ما كاين اي مرحبا ياك، ولكن راه كاين des étapes qui suivent من بعد، تيجيو محطات، تجي مثلا اللجنة، تيجي غير القسم، تيجي الملف. دابا حنا وصلنا لهذه النقطة هذه بانه حنا هذه النقطة هذه غادي ناجلوها للقريب العاجل، والسلام عليكم. لا تا 37، لا كاينه 39 عمرنا ناقشناها، وربي على ما اقول شهيد. 37 عمرنا ناقشناها في المكتب السيد الرئيس، وعمرها تذكرات. اما امل دار مهراس ذكرات هذه عامين، وكانت عامين، وكلكم كنتوا عارفين عامين، وانا عارف وغنقول يوم القيامة باش شكون اللي كان وقف ضدها وعلاش كان ضدها. ودابا عاوتاني هادشي اللي كاين، انا عاود الهضرة وما غنتفاكش، وما غنتفاكش لان على حق ذاك الناس دراوش. وبغيتو تهضموا الدراوش، هضموا الدراوش، ما عمري ما غوت وغنبقى نغوت. ها انت دابا انت عاوتاني تتغوت. الاغلبية السيد الرئيس، واحد تيهرس الاغلبية، راه ما غيمكنش هذا تهريس الاغلبية. انا اتفقت مع الاغلبية اللي درناه خصو يكون، ما يجيش واحد يلعب بالمنظر واللي عنده شي حاجة يقولها لي فاس. دابا سيدي انت مني ما كلشي غيتورط، الناس اللي غتهضر بالمصالح غتهضر بالمصالح، انا ملي كتهضر بالمصالح كنت ما هضرتش وكسبت على تهضر بالمصالح، وكنت نسكت وسكت والتزمت في الاغلبية، ولكن دابا ما غنلتزمش في الاغلبية، ومن هنا اليوم غادي نشوفوا الخطاب ديال ولي. انا غنرجع للتسليم. والسي الخطاب، السي محمد، احنا اتفقنا لان كاينين فرق نيت في نفس الوضعية ديال تسحبوا وما تسحبوش نفس الشيء. حنا شوف ما كلشي بحال بحال، بغيتو نخرجوا على الاغلبية نخرجوا على الاغلبية، وبينوا لي بالتسيطين. راني كتبت السيد الرئيس على تضرب المصالح، جاوبني على تضرب المصالح. بغينا التوضيحات، كاينين فرق ديال الفولي وديال هادي ما تسحبوش في نفس الوضعية ديال اللي تسحبوا، يقولوا لنا علاش. بغيت نعرف علاش الرئيس، قنعني انا هي الاولى. كاينين مدارس كتخلص بالفلوس وبقات الدعم. اللي الا كانوا ثبتوا بانهم كتخلصوا بالفلوس خصو يتحيدوا كاملين، ماشي نخليو شي وحدين ونخليو شي وحدين. وإلا كان ثبتوا بأنهم جمعيات عندهم الحقوق خصهم يدخلوا كاملين، ماشي هادي حمر هادي اسود. حنا راه. العصا، راه كناكلوا العصا. خصنا نكونوا واضحين، نقترحوا بان نديروا اعاده النظر في هذوك كاملين، ماشي غير في وحده ولا في جوج اللي تحيدوا، نراجعوهم. حنا لا، هذيك كره القدم غير خليه، السلة والطائرة والفولي تحيد كامل، اما كره القدم ما فيه حتى حاجة، تحيد. لا اسمح لي، اسمح لي، الفولي والسله ولينا دابا خرجوا من الجوانع، يتحيد. يا واحد ياخذ، واحد حيدوه كاع، ولا ما يمكنش. حنا ما كنعرفوش. شوف، انا شخصيا ما كنعرف حتى واحد، صافي، وباش نكونوا واضحين. السيد الرئيس، كنلتمس منك الباص والطائرة وهادو يتوقفوا كاملين، نديروا فيهم اعاده النظر ونناقشوا مع اللجان ونناقشوا مع المعارضة. اللي عنده شي صاحبه كيدافع عليه على برا، ماشي هنا. راه هذه العواشر والله لا سكتنا. هي هذا عنده صاحبه كيخدم معاه، منين عطيناه قدا اسكت، دخل جواه واسكت وهرب. وهادو اللي ما عندهمش الا الله، ما كاينش المعايير على ولاد الشعب كلها بحال بحال، ما كاين لا احمر لا ازرق. باش نكونوا واضحين. انا دابا غادي نرجعوا لواحد القضية. احنا ماشي ضد الرئيس نهائيا. لا لا لا، شوف شوف شوف، اخوه الصحافة عافاك، ديروا الحق. باش نهضر واحد. شوف، نحن في دوره عادية. واخا اختي يوسف، نحن سي محمد، سي محمد، دابا خلينا، يلا واخا d'accord. دابا وسبقنا عليهم. الاخوان والاخوات، السيد الباشا المحترم، بما انه الدورة افتتحت يوم 5 فبراير، لنا اجل لقاء يوم الخميس، اخر اجل، نرفع الجلسة والسلام عليكم.